دابا بو الحاج، عندي واحد الفكرة، الا بغيتي نربحوا الماتش ونديروه في جيبنا. اشنا هي هاد الفكرة؟ البوهالي، ذاك اللاعب اللي عندهم زوين، صحيبي، نقدر نشوف معاه. كي غدير ليه؟ غادي نمشي نهضر معاه ونقول ليه غندخل carré 18، طيحني، ديك الساعة l'arbitre بزز منه غيصفر بيلانتي. يا ولا ما خشيتيهاش في الشبكة نصدقوا خاسرين الفلوس على والو. لا لا الحاج، ماشي هو اللي غيشوتو. علاش؟ شكون اللي غيشوت بيلانتي؟ الدكالي. والله الا شاتا شي حد من غيري انا. ولا فلتيه؟ انا نفلت بيلانتي؟ انا راه عمري في حياتي فلت شي بيلانتي. كان كنهضر على هاد البيلانتي، لا فلتيه هاد البيلانتي. ما عقلتيش على سقراطيس فيها بلاتيني براسو وتزقل بيلانتي. وعلاش ما نديروش واحد القضية اخرى، نشريو هنا هذاك اللي حاضي القفز. شكون القول؟ قول، لا عندكش ما تقول. يلا. لا القول ما كنعرفوش، ولكن حتى هو نقدر زعما نشوف معاه حتى هو. ولا تفاهمتي يا سيدي مع القول، لاش غنشوت هاد البيلانتي؟ ها الله يرضي عليك، عم سعد خسران الفلوس. هذاك صاحبك اللي قلت له القول شحال كيطلب؟ غنشري ليه 5 يطرو الزيت الحاج. 5 بزاف هو.